السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد على قناتكم تفاصيل. كنرحب بالاصدقاء الجدد اللي يلاه انضموا للقناه. كنقول لهم ما تنساوش تشتركوا، ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو ديالكم مع الاصدقاء ديالكم اللي كيقراو معكم واللي كتشوفوا انهم معنيين بالدروس اللي كنحط. اذا اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا اول ثاني ماجوراسيون سور فاكتور اللي هي ترونسبور. كما كتعرفوا كاملين فاش كنشريو فورنيسور، فاش كنشريو المارشانديز ولا دي برودوي من شي فورنيسور، فحنا كنحتاجوا واحد الموين دو ترونسبور. هنايا كنهضروا على جوج حالات. كاين الحاله الاولى فاش الفورنيسور هو كيصيفط لنا ديك المارشانديز اللي شرينا من عنده في لي موين بروبر ديالو، يعني كيصيفطهم لنا في لي موين ديال الترونسبور كيكون عنده، هو اللي كيدير لنا ليفريزون. وفي هذه الحاله هذه كيحسب لنا لو مونطون دو ترونسبور، كيزيدوا لنا في لا فاكتور وكيتزاد على لو مونطون دو فونت. كاين حاله اخرى فاش الفورنيسور كيكلف ان تير، واحد اما شركه يا اما شي واحد كيوصل لك ديك المارشانديز حتى لعندك، وهنا كيخلصوا لو فورنيسور على ما يحسب عليك نتايا لا فاكتور. غادي نشوفوا اول نوع ديال الترونسبور هو كما قلنا ترونسبور فورفيتير. فكتكون لنا الترونسبور عباره عن برودوي اكسسوار، يعني بالنسبه ليه كيتونجسترا في لوكال برودوي اكسسوار كيدار في كريدي. وبالنسبه للكليان كتكون عباره على شارج ترونسبور، يعني كتكون في لا كلاس 6 فكتكونطابيليزا في الديبي. باش نزيدو نفهموا هادشي مزيان غادي نخدموا واحد التمرين بسيط اللي غنطبقوا فيه هاد الشيء اللي قلنا دابا على ترونسبور فورفيتير. اذا قال لك ليكزercice le 1.3 l'année N, l'entreprise ABC a adressé à son client Ahmed la facture numéro 21. On a marchandise hors taxe 20 000, on a TVA 20%, remise 3%, escompte 1%, transport forfaitaire 1200 TTC. Donc TVA 20%. Le règlement a effectué à crédit. اذا غادي نشرح لنا هاد لابارتي ديال الترونسبور. اذا فورفيتير علاش كنقولوا فورفيتير؟ لان مادام ان الفورنيسور كيوصل ديك لا مارشانديز في موين ديالو، دونك هو كيعطينا واحد الثمن اللي كيكون فورفيتير، يعني تقديري فقط. هو كيقدر مثلا انه لو كان مشى صيفطها لك مع شي واحد شحال غيخلص، دونك داك لو مونطون كيحاول يحسبوا عليه، كيكون فقط تقديري، يعني ما كيكونش لو مونطون اكزاكت. وهنايا عطاونا 1200 تي تي سي، دونك حنايا غادي نحاولوا اننا نخرجوا لو مونطون ترونسبور اور تاكس ونخرجوا التيفيا ديالو اللي قال لك بان التيفيا عليه هي 20%. دونك ترونسبور فورفيتير كتكون التيفيا عليه هي 20%. كما ديجا شرحت لكم في الدرس ديال التيفيا، فمثلا الا بغينا نخرجوا لو مونطون اور تاكس ياك هو كيساوي لو مونطون تي تي سي على 1 زائد لوطو. دونك لو مونطون تي تي سي هنا هو 1200 على 1 زائد 20% هي 0.2، دونك كيعطينا 1000. دونك لو مونطون اون تاكس هو 1000. دونك كتكون عندنا طبعا لو مونطون ديال التيفيا طبعا هو 1200 ناقص 1000 هي 200. داكوغ. اذا هكا قسمنا هاد لو مونطون ديال ترونسبور فورفيتير باش نخرجوا منه المونطون او تاكس المونطون تي تي سي، لان كل حاجه كتكونطابيليزا بوحديتها. وحتى في لا فاكتور فكنحاولوا اننا نفرقوا، ما كنديروش لو مونطون تي تي سي ديريكتومون. داكوغ. اذا وقفوا هنايا ليكزercice، حاولوا انكم تخرجوا، هو بسيط ماشي زعما شي حاجه صعيبه، ونشوفوا التصحيح من دابا شويه. غنشوفوا دابا لا كوريكسيون ديال ليكزercice ديالنا. كانوا بعض الاصدقاء قالوا لي بانه زعما هما كيفضلوا انني نبقى نكتب ونشرحهم باراليل، ولكن هذه القضيه ما يمكنش، لان لي مونطون كما كتشوفوا بزاف ما يمكنش انني نبقى عاقله على هاد لي مونطون كاملين. دونك داكشي علاش كنضطر انني نكتبهم هنايا، ومن بعد كنحاول انني نشرح لا كوريكسيون. حاجه اخرى بالنسبه لهذا الطابلو هذا، فكنتمنى ان الكتابه تكون واضحه دابا، وحاولت انني نقرب لكم الطابلو باش الكتابه تكون واضحه. اذا غندوزو التصحيح كما قلنا. بالنسبه لاول مرحله فكنصايبوا لا فاكتور. لا فاكتور راني هضرت عليها في الفيديو الاول اللي فيه ديفينيسيون د لا فاكتور، كيفاش لا فورم ديالها وكيفاش كتخدم. دونك هنايا غادي ندير فقط واحد التصحيح بسيط. دونك عندنا كنديروا لا فورميه هذه، عندنا هنايا لو فورنيسور، لو كليون،
النيميرو دو فاكتور او لو نون ديال لا فاكتور. عندنا لو مونطون بروت اور تاكس عندنا 20000 درهم، غوميز 3%، دونك 20000 درهم في 3% هي 600 درهم. كنقصوا 20000 كنقصوا منها 600 كتعطينا 19400 اللي هي لو نيت كوميرسيال. كنقصوا منو ليسكونت كنضربوا في ليسكونت 1% كتعطينا 194. دونك كنقصوا 19400 ناقص 194 كتعطينا لو نيت فينونسيير 19206. دونك هاد 19206 هو لو مونطون اور تاكس. دونك خصنا نضربو في التبيه، قالوك بان التبيه هي 20%، دونك كنضربو 19206 في 20% كتعطينا 3841.2 كتعطينا لو مونطون تاكس. يعني كما قلت لكم ايطاب باغ ايطاب كنديرو الريدكسيون كوميرسيال موراها الريدكسيون فينونسيير موراها التبيه وعاد كنخدمو ترونسبور ومن بعد عاوتاني عاد كنبداو نخدمو لومبالاج. دونك عندنا هذا لو مونطون تي سي كنزيدو عليه ترونسبور اور تاكس. كما شرحت لكم قبيله فاحنا كنخرجوا لو مونطون اور تاكس بديك القاعده اللي شرحتها. دونك هنايا كما لقينا ان ترونسبور اور تاكس هو 1000 درهم والتبيه سير ترونسبور 20% هي 200 درهم. دونك كنزيدو هذا المونطون تي سي كنزيدو عليه ترونسبور كنزيدو عليه التبيه كتعطينا 24247.2. داكوغ. اذا دابا غادي نمشيو نصايبو الجورنال بالنسبه للفورنيسور لا سوسيتي ا بي سي وبالنسبه للكليون لا سوسيتي احمد. دونك بالنسبه للفورنيسور فهنا عندنا فون دو مارشانديز، بعنا مارشانديز، عندنا كما قلنا ترونسبور. بالنسبه للفورنيسور فهو كيكون عباره عن برودوي اكسسوار. دونك كنكريديتيو لو كونط بور اي فري اكسسوار 71276 و ايطا تبيه فاكتوري لان التبيه عليهم بجوج على الفونت وعلى ترونسبور. دونك هنايا كنشوفوا لي مونطون. بالنسبه للفونت دو مارشانديز فحنا كنديرو لو نيت كوميرسيال 19400. بالنسبه للبور اي فري اكسسوار كناخدو لو مونطون ترونسبور 1000 درهم. بالنسبه لايطا تبيه فاكتوري كما قلت لكم كنجمعوا التبيه اللي حسبنا على النيت فينونسيير لان نفس لو مونطون 20%. هنايا كتسمى تبيه فاكتوري. عندنا 3841.2 زائد 200 كتعطينا 4041.2. دونك كنكتبوا هنايا 4041.2. داكوغ. كنجيو هنايا للكليون كنديرو لو نيت ابيي. شحال كنسالو للكليون 24247.2. وليسكونت اكوردي هو ليسكونت كما قلنا بالنسبه للفورنيسور فكيكون عندنا لو كونت اسكونت اكوردي لان حنا اللي عطينا ليسكونت. دونك لو مونطون ديال ليسكونت هو 194. دونك الا جمعتو هنايا الدي بي توتال دي بي وقارنتو مع توتال كريدي فكتلقاو ليكيليبر. ضروري نلقاو ليكيليبر سينو راه غادي نكونو غالطين فشي حاجه. نفس الشيء بالنسبه للكليون عندنا اشاط مارشانديز شرينا المارشانديز بلا نيت كوميرسيال 19400. عندنا ترونسبور بالنسبه كما قلنا بالنسبه للكليون فالترونسبور عباره عن شارج 1000 درهم. ايطا تبيه ريكوبيرابل سير شارج كما قلنا غادي نجمعو التبيه اللي كاينه على لو مونطون على لو نيت فينونسيير والتبيه اللي كاينه على ترونسبور كما قلنا كتعطينا 4041.2. بالنسبه للفورنيسور كناخدو لو نيت ابيي شحال كيسالنا الفورنيسور 24242.2. وليسكونت اوبتوني بالنسبه للكليان فهو اسكونت اوبتوني هو اللي خدا استافد من هاد ليسكونت هذا 194. دونك ليكيليبر دائما. اذا من بعد ما شفنا ترونسبور فورفيتير دابا غادي نمروا ترونسبور ريكوبيري. ترونسبور ريكوبيري كما ديجا قلت هو فاش الفورنيسور ما كيصيفطش لينا المارشانديز لي مويان بروبر ديالو بل كيشوف شي واحد اخر انتيير اللي كيقوم بهاد العمليه هادي وكيخلصوا او بروميير طون يعني كيخلصوا في ديك ليفريزون ومن بعد كيتشد داكشي اللي خلصوا كيسترجعوا من عند لو كليون كيحسبوا عليه في لا فاكتور. اذا بالنسبه للترونسبور ريكوبيري غادي نشوفوا فيها واحد ليكزامبل. كما ديجا قلت في الدرس ديال التبيه فالترونسبور ريكوبيري كتكون التبيه عليه 14% ماشي بحال الترونسبور فورفيتير كتكون 20%. دونك عندنا لو 3 لاني ان
l'entreprise ABC a livré des marchandises à son client Ahmed en payant en espèces les frais de transport pour un montant TTC de 1140 dont 14% de TVA. يعني في العدد 3 الفورنيسور صيفط المارشانديز للكليان ديالو وخلص هذاك اللي دارو خلص داك اللي دارو ترونسبور بواحد لو مونطون تي تي سي ديال 1140 والتيفيا كما قلت لكم هي 14%. من بعد في لادات ديال شهر 3 فاش اللي صيفط له لا فاكتور فلونتربريز اللي هي ABC a adressé au client Ahmed la facture numéro 10 suivante. عندك فيها لو مونطون بريت يعني لو بري دو فونت اور تاكس 46000 درهم غابي 5% تيفيا 20% اي ترونسبور ريكوبيري 1140 تي تي سي. دونك كما ديجا شرحت فهنا كنخرجوا لو مونطون اور تاكس. اذا حاولوا تطبقوا داكشي اللي درنا في الترونسبور فورفيتير باش نخرجوا لو مونطون اور تاكس على ترونسبور ريكوبيري، ولكن ما تنساوش ان لوطو هنايا هو 14%. اذا نمروا دابا باش نشوفوا دابا لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس ديالنا. كما كتشوفوا لا فاكتور اذا عندنا لو مونطون بريت 46000 الغابي 2300 كتعطينا ناقص الغابي 2300 كتعطينا نيت كوميرسيال 43700 كنحسبوا عليها التيفيا 20% هي 8740 كيعطينا كنزيد الا زدنا التيفيا على نيت كوميرسيال كتعطينا لو مونطون تي تي سي 52440. دابا غادي نجيو نزيدو عليه الترونسبور والتيفيا كما ديجا قلنا. الا بغينا نخرجوا لو مونطون اور تاكس ديال الترونسبور هو لو مونطون تي تي سي على 1 زائد لوطو هو هنايا شحال عندنا 1140 على 1 زائد 14% اللي هي 0.14 دونك كتعطينا 1000 درهم. دونك لو مونطون اور تاكس ديال الترونسبور هو 1000 درهم. اذا بطريقه مباشره كنستنتجوا ان التيفيا هي 140 فكتعطينا لو نيتا بيي ديال 53580 اللي هي لو مونطون تي تي سي زائد ترونسبور زائد تيفيا. دابا غادي نجيو لونجسترومون كونطابل. بالنسبه غنخدموا فقط لونتربريز ا بي سي لان بالنسبه للكليون فكتكون عندنا بالنسبه في لادات الاولى ديال 3 كتكون عندنا اوكان اوبيراسيون هو ما فيها حتى حاجه بالنسبه لي ما كيدير حتى شي اوبيراسيون. في العاده الثانيه غتكون عندنا اوبيراسيون عاديه ديال لاشا د مارشانديز ديال او ترونسبور والتيفيا ريكوبيرابل سيغ شارج و اكريلي يعني فورنيسور كما خدمناها في ترونسبور فورفيتير. اذا داكشي علاش غنخدموا فقط لو فورنيسور لونتربريز ا بي سي. بالنسبه للدات الاولى ديال 3 كما قلنا فهو الفورنيسور كيخلص داك الترونسبور باش من بعد كيسترجعوا من عند لو فورنيسور في لا فاكتور. دونك هنايا عندنا في 3 خلص عندنا ترونسبور يعني بالنسبه لي في ديك لادات فهي عباره عن شارج ترونسبور 61 42 لو كونط 61 42 1000 درهم لو مونطون اور تاكس طبعا وكنديروا عليه التيفيا ايطا تيفيا ريكوبيرابل سيغ شارج 34 552 بلو مونطون ديال 140 درهم. داكوغ وخلص كلشي اون اسبيس يعني كنكريديتيو لا كاس اللي هي 1140 درهم. دابا غنمروا للدات الثانيه اللي غادي يصيفط فيها لا فاكتور لو كليون ديالو فهو غادي يحاول انه يانيلي هاد لوبيراسيون اللي دار هنايا فهي غادي يانيليها في لا دات ديال 10/3. دونك عندنا فون دو مارشانديز شحال بان عندنا مارشانديز غناخدو لو نيت كوميرسيال 43700 عندنا ايطا تيفيا فاكتوري اللي هي التيفيا على هاد لو نيت كوميرسيال 8740 غناخدو ترونسبور عندنا 1000 درهم يعني كنانيليو هاد لوبيراسيون هادي ترونسبور 1000 درهم تيفيا 140 لان هنايا كنحتفظوا بنفس لي كونط تيفيا ريكوبيرابل سيغ شارج لان هنا التيفيا ماشي تيفيا فاكتوري لان هاد الترونسبور راه سيتي شارج تانيلات فقط. بالنسبه للكليون غادي نشوفوا التوتال اللي هو نونيتار بيي 53580. دونك كانت هذه هي لوبيراسيون ديالنا. كنتمنى انني نكون قدرت نشرحها بطريقه اللي هي مبسطه. عطيتكم فقط دي زيكزامبل. دابا ان شاء الله في الفيديوهات الجايين غادي نحاول نخدموا لي زيكزيرسيس اللي غنلقاو فيهم مجموعه ديال لي زوبيراسيون
الا عجبكم لي فيديو خليو لي لايك وبارطاجيو لي فيديو مع الاصدقاء ديالكم، ولا عندكم شي تساؤلات خليوهم لي في الكومونتير، ان شاء الله غادي نحاول انني نجاوب عليهم. وكنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم.